السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على التصريحات تاع هذا، وين قال لهم لما وين في لقاء مع الصحافة هذا المدرب يعني قال لهم لم اخسر مباراة الكاميرون تكتيكيا. بيتهبلنا ولا تشوف بلي احنا كاع كيما مشاكره، ولا احنا كاع كيما ذاك بو كلبه، ولا احنا كاع كيما ذاك بو لحية هذاك المخنث، ولا كيتبان لك، ولا ذوك الصحافة تاع اللي يضربوا بك عائلتهم من روض يرقدوا بداو ينبطحوا بداو يضربوا بالك هاك انا بالو لك ما نعرفوش بولا، ولا مي جيت انت علمتنا بولا تاعك. الا تشوفي روك تا مدرب كبير وعندك تحاليل تاعك غير روح عاود تقرا، راني نقول لك روح اقرا راك صغير، هاي عندك 46 ولا 47 عام، روح اقرا مازلت صغير، روح انت ما قريتش ما تكونش كمدرب نتايا، انت ما تكونش كمدرب، انا نقول لك ما تكونش انت كمدرب، روح عاود اقرا، روح انا نقولها لك. كيف خسرنا قاسامة؟ اما التبهليل، قاسامة او التبهليل، انا نقول لك بلي تبهليل. خسرنا معركة تكتيكية، كيف؟ لاننا لم نحافظ على التقدم، لاننا تركنا الهفوات، والان لم نكن الافضل تكتيكيا فوق الميدان. ما كناش ملاحة، ما كناش ملاحة. بنتي توريني ولا انت كيما خسرت من عشيت خاطش علاه؟ اروح نقول لك علاش تهدر كيما هاك، ما صوتش ناس اللي يوقفوا لك تاع الصح، تاع الصح، تاع الصح. الناس اللي يجوا للتلفزيون لم يجوا كان يهدر بالشيخ كره، الناس لم يجوا كاع الشكامه، حاشا واحد ولا زوج برك، بصح الاخرين كاع الشكامه، الاخرين مكاش اللي بغى يهدر الصح، مكاش اللي بغى يهدر الصح، مكاش اللي بغى يقول باللي ها انت كي لعبت وال tactique de jeu تاعك. انا نعرف ناس joueurs des anciens joueurs لعبوا في l'équipe nationale، قلت لهم لعبنا مليح في الكاميرون، قال لك وين الخطة اللي لعبتها؟ ما لعبت لا هنا لا لهيه، ما لعبت لا هنا لا لهيه، اللي هي ماركينا وصايك، هنا جاو قربعوك وراحوا. هذا مكان صحاب رحمه الوالدين. كي راك تهدر على الكاميرون، خلينا من الكاميرون، قاسامة، الكاميرون قاسامة، الكاميرون غادي نعطيك كارطة، نعاونك بكارطة. قاسامة، قاسامة، الكاميرون قاسامة، كاميرون قاسامة، صح، خلينا من قاسامة. كوت ديفوار كي خسرت، كوت ديفوار كي خسرت، غينيا استوائية كي خسرت، غير قولنا برك، احكيها لنا، احكيها لنا. يا تقول لي انا الكوت ديفوار ضربوك بثلاث حبات كي خسرت، كي خسرت، كي خسرت، غينيا استوائيه كي خسرت، غير قلنا برك، قلنا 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 حصل في حاجة، حصل في عموره، حصل في عموره، حصلت شو في عموره. كان نهار اللي خسرت جيت انا في المطار في طولة تهدر تقول لهم خسرنا وسمحوا لنا، قلت لهم الناس ولا يقول لك عموره عموره عموره، ما لعب ما والو، بغيت تمسح فيه الخدمي. نعاودها لك نقولها لك، تاكتيك هو يعني فن، تاكتيك فن التسيير المنافسة، انت لم تسيرها كما شئت، بل بحثت عن هدف طوال 90 دقيقة. كيف هذا ولم نخسر تكتيكيا؟ هذه حقيقة راني نقول لك فيها، ما عندك وين تروح، هذه حقيقة راني نقول لك فيها، حقيقة. وعادي انا نهضر، شوف نقول كلمة، انا تقول لي قرآن ما نعرفش، تقول لي سياسة ما نعرف، كرة قدم نناقشك، انت مدرب نناقشك، نناقش غوارديولا كرة قدم بصح نسكتو، نناقش انشيلوتي نقول لك بلي ها وين غلط، ها الغلطة وين، ها وين كاينة الغلطة، ها وين كاينة، نناقشهم، ناقشك normal، دير طابله انا وياك ناقشك، انا نقول لك انت كي لعبت، يديرونا تلفزيون نجيب بالمسطره نوريك نقول لك ها وين الغلطة تاعك، انت بالماضي ها وين الغلطة تاعك، ها وين الغلطة. كو كاين ناس يعني تقنيين تاع بصح، تاع بصح، ناس تقنيين يخرجوا لك الدود اللي في راسك، يخرجوا لك. نقول لك شتا هي لا شميد من دارت ال touche، من دارت ال touche حتى اللي تسجل. خلينا من ال partie accomplie، خلينا من القصامه، وخلينا كاع من تجبد كاع، نجبدوا لك 10 ثواني الاخيرة اللي تماركا فيها ال but. على بالك باللي فماك يا سي جمال بالماضي كو كاين تقنيين فنيين تقنيين يخرجوا لك 40 نقطة سوداء، يخرجوا لك 40 نقطة سوداء. نقولها لك ونعاودها لك، يخرجوا لك 40 نقطة سوداء. هذه هي باش يكون على بالك. تجي تقصر عليا تقول لي لا ماشي انت خسرت، خسرت انت هذيك partie لعبتها انت. خلينا من الكاميرون، صح، نعاود، خلينا من الكاميرون برحمة الوالدين. في مارس، ربي يقولنا كي خسرت مع انت راك تجبد على كاميرون قاساما، كاميرون قاساما، وراني باغي بلي هذيك coupe du monde تفوت بالخف. انت كنت متمني coupe du monde، ما كاش كاع coupe du monde غادي تندار، غادي تقعد تشوف من 20 نوفمبر حتى ل 18 ديسمبر. روح انت حبسها. وين تكلمت فاني شتك تكلمت، العريبي يشبه كثيرا بغداد بونجاح. ما عرفناش هاك تجيب، كون جبت تاع شنفاره تاع بكري تاع شاقيف وكلش يشبهوا، داير وحده كيما هما راخو يسموه يشبه له بونجاح في المسلسل تاع شنفاره. روح حوس على ذاك واحد يشبه له. لازم كي تجيب واحد كيما عطال، مازال راكي تحوس على واحد يشبه العطال باش ال manque ما يكونش كاين. واحد يشبه تما انت ما راكش تجيب لعابه، راك تجيب الناس اللي يشبهوا لبعضهم بعض. هذه هي. العريبي يشبه كثيرا بغداد بونجاح. أنت تبحث عن شبيه للاعب معين، وأنت تملك نفس اللاعب الذي تراه أنه أفضل من شبيهه. لماذا تركت المشابه به ببغداد وأحضرت شبيه العريبي؟ هاو كون جبت يشبه له، هاو كون جبت الآخر بغداد بونجاح، كون جبته normal عادي. انت تحوس على واحد يشبه الاخر، يشبه هاو كون جبته. قلت لنا باللي يشبه بنزيما، لا، بنزيما يدير بوندا في يده، العريبي ما يديرهاش. راك غلط، انا نقولها لك، عريبي ما يديرش بوندا، بنزيما يدير بوندا ويدو دايرة هكا هنايا، هذه دايرة مقروض ميده. اما لا، قول العريبي يدير بوندا بتوع يشبه لزيدان. هيا العريبي راك ربحت اسم، يولي يعيطوا لك زيدان. رغم ان العريبي الجميع يعلم مستواه. الصحة عييت والحمد لله، عييت والحمد لله. يعني قصر علينا احنا لهنا ما نعرفش بول انايا ما نعرفوش. ربما لقد اصحاب كما يقولوا لهم كيسموهم هذو، هذا الهيشر هذو، بالك ما تعجبكمش الهضرة تاعنا. ربما يعني الخط الاحمر لا يخطئ، والماتش يتعاود بهاليل. بهاليل مدرب خسر هنا ولا يتبع في دحمان كوافير باش يجيب لك الماتش، قاعد تتبع لي في دحمان كوافير. عجبنا كل شيء يجي في وقته، كل شيء يجي في وقته واسع. انت نهار اللي زدت قعدت خسرت، نهار اللي زدت قعدت راك في الخسارة، ماشي في الربح، راك في الخسارة. وانت عارف انا شراني نهدر، راك في الخسارة بزاف صوالح، راك قاعد وصعيب قاعد، يعني كاين مصلحة من جهة واحدة اخرى. هذه هي صح. ما تنساش ولا كلابك، الكلاب تاوعك هذوك الكلاب تاوعك هذو لهم يدافعوا عليك وكلش، قول لهم كي خسرت مع كوت ديفوار، قول لهم كي خسرت مع كوت ديفوار، لا كان كاين قاسامه راقد لك فماك في السطاد، بالك قاسامه كان راقد لك في السطاد، بالك يمكن. قول لهم كي خسرت، قول لهم كي خسرت. هذه هي. بلا ما تنساو اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا الفيديو باش ديما نقعدوا معكم بجديد، وربي يحفظكم. واللي مشي abonné، abonner معنا.